أبكي على شام الهوى بعيون مظلوم مناضل وأذوب في ساحاتها بين المنازل والمساجد رباه سلم أهلها واحمل المداخل والمخارج واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل مستضعفين فمن لهم يا ربي غيرك في النوازل مستمسكين بدينهم ودماؤهم عطر الجنادل وقفوا دروعا حرة دون البنادق والقنابل لامت عيون صغارهم واستيقظت نار المعاول لا عاش قاتلهم ولا نامت له يوما أنامل وعليه أصبح حوبة دمع الثكالى والأرامل لله رب المشتكى رب الأوائل والأواخر الله فوق المعتدين فوق الأسنة والسلاسل وغدا يكون لأمتي صرح تزينه المشاعل وغدا إذا الحق قاتلا حتما سيزهق كل باطل.